حقيقة هذه المناظرة لم تكن حدثا عابرا. جافيد أختر معروف منذ سنوات بمواقفه العلنية ضد الإيمان بوجود الله جل وعلا، وكان لذلك أثر واضح في زرع الشكوك والشبهات لدى شريحة من الشباب. من هنا رأينا أنه من الضروري مواجهة هذه الأفكار مواجهة علمية هادئة، لا بالخطاب العاطفي ولا بالهجوم الشخصي، بل بالحجة العقلية الرصينة. والحمد لله أظهرت هذه المناظرة أن الإيمان بالله ليس موقفا عاطفيا، بل هو موقف عقلي ومنطقي متماسك، كما قال الله جل وعلا: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقد لاحظنا بوضوح أن كثيرا من الناس بدأوا يعيدون التفكير بجدية في الأسس الفكرية للإلحاد، والحمد لله. وأوضح أيضا أن هناك شرذمة قليلة رمتني باتهامات عقدية باطلة زاعمة أنني أنكر علو الله جل وعلا أو أقول بخلق صفاته، وهذا كذب صريح والعياذ بالله. أسأل الله تعالى أن يعفو عنهم وعنا أجمعين وأن يجزيهم خيرا. أنا أؤمن بعلو الله جل وعلا، علو الذات والمكانة، وأثبت صفات الله جل وعلا كما وردت في الكتاب والسنة من غير تشبيه ولا تعطيل ولا خوض في الكيفية، على منهج أهل السنة والجماعة. نريد أن نؤكد بكل وضوح أننا لا نمتلك أرقاما رسمية أو بيانات موثقة يمكن الجزم بها، لذلك لا نبالغ ولا نروج أرقاما غير مؤكدة. ولكن ما يمكن قوله بثقة هو أننا تلقينا رسائل كثيرة من غير مسلمين ومن شباب متأثرين بالطرح الإلحادي، عبروا فيها عن زوال الشبهات وبداية رحلة البحث الصادق عن الحقيقة. وبعضهم طبعا صرحوا بالإسلام والهداية بيد الله. الظلم السياسي والقهر والمعاناة الإنسانية تترك أثرا نفسيا عميقا، وقد تدفع البعض إلى التساؤل عن معنى الحياة. ولكن يجب أن نميز بين الألم الإنساني وبين الاستنتاج الفلسفي الخاطئ، فإن وجود المعاناة لا ينافي وجود الله جل وعلا. نحن نؤمن أن هذه الدنيا دار ابتلاء، ولا يكون الابتلاء ابتلاء إلا بوجود الخير والشر معا. ثم أمامنا رؤيتان للعالم. الأول الرؤية الأولى هي الرؤية الإلحادية، تقول الإنسان يتألم ثم يموت ولا معنى لمعاناته ولا تعويض عنها. والرؤية الثانية هي الرؤية الإسلامية، تقول حتى الشوكة التي تصيب الإنسان لها أجر، وكل مظلمة لها حساب وعوض، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. فالسؤال الحقيقي هنا: أي الرؤيتين تأخذ معاناة الإنسان بجدية حقيقية؟ أقول لشبابنا بوضوح ومحبة: إذا ولد في ذهنك سؤال أو شبهة حول الدين، أو لم تفهم الحكمة من حكم شرعي معين، فهذا لا يعني أن الإسلام بلا إجابة، بل يعني أنك أنت لم تصل إلى الإجابة بعد. فالواجب هو البحث والقراءة وسؤال العلماء المتخصصين، لا الهروب من السؤال بإنكار الدين كله. كما يجب أن نفرق بين العلم والعلموية. العلم هو ساينس والعلموية هو ساينتزم. الإسلام ليس ضد العلم، بل ضد العلموية ساينتزم، الفكرة القائلة إن العلم التجريبي هو المصدر الوحيد للمعرفة، وهذا خطأ. نحن نؤمن أن مصادر المعرفة عديدة، مثلا الحس والتجربة، العقل والاستدلال، وأعلى من ذلك كله وحي الله جل وعلا، وهو أدق مصدر للمعرفة. ومن المهم جدا أيضا أن نجيب عن أسئلة الشباب بهدوء واحترام وأسلوب أكاديمي، لا بالتوبيخ أو التخوين، لأن السؤال الصادق طريق إلى الهداية لا إلى الضلال. इस्लामिक वीडियो देखने के लिए हमारे पीडी इस्लामिक मीडिया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आपका अपना दोस्त कलामुद्दीन, सीतामढ़ी, बिहार।